يعتقد الكثير من الناس أن معظم الشخصيات التاريخية المؤثرة في التاريخ قد دفنت في أماكن أو قبور معروفة، لكن هذا الأمر قد لا يكون صحيحاً على الإطلاق. فهناك الكثير من الشخصيات التاريخية العظيمة التي لا أحد يعلم ماذا حل بها أو كيف كانت طريقة موتها أصلاً. إليك قائمة ببعض الشخصيات التاريخية التي لا أحد يعلم مكان دفنها إلى هذه اللحظة. كليوباترا، من المفترض أنها أنهت حياتها بسم الأفاعي، لكن الحقيقة هي أن التاريخ لا يحمل معلومات كثيرة حول اللحظات الأخيرة في حياتها أو مكان قبرها، وهذا الأمر ينطبق على الكثير من الشخصيات المعروفة. والمشكلة الحقيقية في هذا الموضوع هو أن الكثير من هذه الشخصيات لم تكن ناس عادية، وإنما كانوا ملوكاً وأباطرة معروفين، وقد يكون في قبورهم الكثير من الثروات والمخطوطات التاريخية التي يحتاج العالم إلى رؤيتها للتعرف أكثر على إنجازاتهم. الإسكندر المقدوني. أمضى الإسكندر المقدوني العظيم 12 سنة في غزو بلاد فارس والشرق الأوسط ومصر ليوسع إمبراطوريته أكثر فأكثر ويصبح أحد أعظم القادة في التاريخ، على الرغم من أنه توفي وهو في العقد 30 فقط من عمره. وقد قيل أن ضريحه موجود في مدينة الإسكندرية في مصر، وأصبح مزاراً مقدساً إلى درجة أن هناك رواية تفيد بأن يوليوس قيصر قد زاره قبل الميلاد ب48 سنة. لكن تتحدث روايات أخرى أيضاً عن تعرض مدينة الإسكندرية إلى طوفان أو فيضان كبير أدى إلى غرق قبر الإسكندر المقدوني. وبعد انحسار الماء قام المصريون بالبناء فوق المنطقة المكشوفة حديثاً، مما أدى إلى ضياعه. ولم تفلح جهود الباحثين إلى الآن في إيجاد مكان القائد العسكري الأشهر في التاريخ. جنكيز خان. حكم هذا القائد أكبر إمبراطورية في تاريخ العالم، والتي امتدت من المحيط الهادئ وحتى بحر قزوين. لكن ومع اقتراب موعد وفاته أصدر جنكيز أوامر لقادة جيشه وأولاده بعمل مدفن سري له، وهذا بالفعل ما حدث، إذ جلب جيشه جسده إلى قلب منغوليا، وقاموا بالتخلص من كل إنسان يجدونه أمامهم لإخفاء أي أثر لهم عند دفنهم لجنكيز خان. ثم قاموا بإطلاق الخيول في الأماكن القريبة من المدفن لمحو جميع الآثار الدالة على وجود مدفن في ذلك المكان. ومنذ ذلك الحين حاول آلاف الناس إيجاده دون نتيجة، كما سعت جهات بحثية إلى استخدام الأقمار الصناعية لتتبع مكانه، ولكن دون نتيجة. والمشكلة العويصة أن سكان منغوليا أصبحوا مقتنعين بأن البحث عنه هو خطيئة لا يجب ارتكابها، وهذا دفعهم إلى عدم التعاون مع الباحثين للعثور على مكانه. ليوناردو دافنشي. عمل ليوناردو دافنشي قبل وفاته تحت يد ملك فرنسا فرانسيس الأول، ومن المفترض أنه دفن في كنيسة صغيرة في وادي لوار. لكن وأثناء الثورة الفرنسية قام بعض الثوريين بمهاجمة الكنيسة وتدميرها، مما اضطر بعض محبي عصر النهضة الأوروبي إلى نقل جسد دافنشي إلى كنيسة أخرى. ولكن علماء الجينات الذين تابعوا هذه القضية عبروا عن شكوكهم بأنه شخص آخر وليس هو دافنشي. أدولف هتلر. من المعروف أن هتلر قد قضى أيامه الأخيرة في مخبأ عسكري في برلين عام 1945، وهنالك روايات تفيد بأنه أنهى حياته بنفسه، لكن السلطات السوفيتية حاولت الحصول على بقايا من جثمانه هو وزوجته أيضاً. وقد تناولت بعض وثائق الاستخبارات الروسية هذا الموضوع، وقالت بأن هتلر قد أحرق أيضاً في شونهيبك الألمانية، ثم ألقي الرماد في نهر بايدينيدز. لكن المشكلة أن الأدلة التي تتحدث عنها المخابرات الروسية ليست موثوقة بنظر الباحثين، وهنالك من يتحدثون عن رغبتهم بإبقاء مكان هتلر سراً للأبد. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.